السلام عليكم. دروك غادي ندير معكم المعقوده تاع البيض. ما تجي فيها لا فرينه لا chapelure لا والو، تجي غير بالبيض. وصراحة هذه المعقوده ناجحة وتاع بكري تاع زمان وبنينه تاني. اول حاجة كيما شفتوا، درت البطاطا الحمراء، درتها تفيض في الماء، ما درت لها لا ملح لا والو، درتها غير تفيض بها بالقشره تاعها. ومن بعد كي طابت جبت انا عندي هذه، وكيما تنجموا ديروا غير بال garfo، ما ديروا لا روبو لا batteur لا داك الرحى تاع اليد. لازم البطاطا تاعكم ما توليش الى ما تطلقش هذاك، ما توليش شغل معسله، لا هي اللي ما تخرج لكمش المعقوده تاعكم. غير بال garfo وبسطوها كما هكا باش تنجح لكم المعقوده تاعكم. تبعوا هذه الطريقة. كما قلت لكم، هي بها بالقشره تاعها، قلعت لها القشرة وهي حامية، راني نبزط فيها بهذه. انا عندي هذه تاع دايرة كل garfo، نتوما تنجموا ديروا غير ال garfo. ودرت زوج فليق ثوم وهي حامية، درت شوية زعفران، وغادي ندير شوية تاع حرور وشوية تاع الكمون وشوية تاع الملح، خاطر طيبتها بلا ملح. كي درتها طيب في الماء ما درت لهاش الملح. واللي يبغي المعدنوس تنجموا تزيدوا هنا المعدنوس. شا هو المعدنوس؟ انا تاني كان عندي الفوق في ال congélateur ما درتهش. لازم ديروا المعدنوس جديد باش تنجح معاكم المعقوده. راني نقول لكم كاع اش ديروا باش ما تخسر لكمش في المقله ومن بعد ما تحصلوش فيها. وهنا باش تاني تنجح لكم المعقوده تاعكم لازم تخلوا البطاطا تبرد كاع، تبرد واحد الساعة ولا ساعتين تبرد، غطوها وخلوها تبرد كاع تبرد. باش تنجح لكم لازم البطاطا تاعكم تبرد، راني نعاود لكم فيها. وكي تبرد غادي البطاطا شتو كيما تعرفوا تكلص، عاودوا بسطوها هكا باش ما تقعدش محبة، ومن بعد تزيدوا عليها البيض. انا هنا شوفوا كانت عندي كمية قليله تاع البطاطا، درت غير حبه بطاطا، درت حبه تاع البيض. بصح مشي نتوما ديروا 3 حبات ولا 4 وديروا حبه تاع البيض، لا، الا درتوا 3 حبات تاع بطاطا لازم ديروا حتى 3 حبات تاع بيض ولا 4، تروحوا حتى 4 بيضات. لازم الخليط تاعكم يجيكم جاري وما تخافوش منها. ماشي كي يجيكم جاري تقولوا يا خسرت لنا، ولا كي نديروا غير ديروها، تبعوا هذه الطريقة وغادي تجيكم معقودة شابه وبنينه وخفيفة، وغادي تولوا غير هي ديروها، ما ديروش كاع ديك تاع الفرينة، ديك تاع الفرينة تشرب لكم الزيت. شوفوا كيما هكا خلطوا، يجيكم الخليط تاعكم جاري كما كنتو تشوفوا. خلوه واحد شوية قد لي ديروا الزيت، غادي ما يجي ما تجو ديروا الزيت حتى ديك الحبة تاع البيض، كما نقولوا حنا البطاطا تشرب هذيك الحبة تاع البيض. غطسوا يديكم في الماء، ديروا كما هكا، يديكم في زوج في الماء هكا كما درت انا هاد الطريقة، ورفدوا البطاطا ترتفد عادي كما قلت لكم، تخافوش كاع منها. سيو هاد الطريقة وان شاء الله تعجبكم. وتاني باش ما تخسر لكمش البطاطا تاعكم كما نقولوا حنا المعقوده ما تفرفش في وسط المقله، الزيت ما تكثروش، ما ديروش كمية كثيرة، ما تخلوش يفوت المعقوده، لا لازم غير في النص تاعها كما كنتو تشوفوا. وتاني ما تقلبوهاش حتى اللي تشوفوا المعقوده حمارت، كما نقولوا حنا حمارت من جوايه، ما تقعدوش غير تقلبوا فيها وتعاودوا. الا قعدتوا تقلبوا فيها وتعاودوا راها تاني تخسر لكم في المقله. كي تشوفوها طابت من الحواشي حمارت لكم، قلبوها في الجهة الاخرى. كي تعاود تاني طيب قلعوها direct، وما تخلوهاش طيب بزاف حتى لي تنحرق. شوفوا هذه هي المعقوده تاعنا. صراحة هذه المعقوده ناجحة وتجي بنينه وتجي خفيفة وما تجيش شاربه الزيت. ونزيدكم معلومة واحدة اخرى نسيت باش نقول لكم عليها. شوفوا كي جات تشهي المعقوده. ونزيدكم حاجة واحدة اخرى، انا ما درتهاش بالبطاطا البيضاء، عمري ما سيتها بالبطاطا البيضاء، ديروها بالحمراء باش تخرج لكم هاد المعقوده. صراحة انا بغيت، انا كي نبغي نمد لكم حاجة نبغي نقول لكم كلش في الفيديو باش كي ديروا الحاجة تنجح معاكم، ما تخسر لكمش وتقيسوها. شوفوا هنايا المعقوده تاعنا، غادي نحل معاكم حبه. هاد المعقوده والله العلي العظيم لا تجي خفيفة خفيفة وما تجيش شاربه كاع الزيت. انا ما نبغيش هذيك تاع la chapelure ولا هذيك تاع الفرينة، ولا سيتها وما عجبتنيش لخاطر تجي شاربه الزيت. والمعقوده باش تجي بنينه وتجي تحسي بلا كي تاكلي في المعقوده تجي كيما هكا، تجي خفيفة. وانا شوفوا درت غير حبه تاع بطاطا، شوفوا، دارت لي كمية مليحة. زعما اللي ما تبغيش تكثر ديري حبه تاع بطاطا، ديري كيفي. وانا مع المعقوده درت شوية سلطة تاع الروز مع الحشيش، وقليت شوية حوت كما راكم تشوفوا. هذا هو فطورنا تاع نهار اليوم، ومع السلامة الى فيديو جاي، bye.